بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا الاخوان الحضور. اولا نشكركم على هذا العداء وهذا التماره اللي ضربتوه، والاخوة اللي كان اللي جا بال transport ديالو وبالطريقه اللي تعذب باش وصل لهنايا. يعني يكفي الناس باش يوصلوا لهنايا واقفين وكيتعذبوا معنا، هذا ان دل على شيء انما يدل على الحب ديالهم لينا والحزب ديالنا. نهنيو نفوسنا بالنتائج كما ذكر الاخ هشام اللي حصلتها الجهة الشرقية على مستوى الغرف المهنية. وعلاش كنهنيو نفوسنا؟ باش ما نتغروش، لان فعلا جينا في المرتبة الاولى لا على الصعيد الجهوي ولا على الصعيد الوطني، على الصعيد الوطني اكتساح 14 غرفة. ولكن هذا ما يخليناش نتغروا، ولكن هذا ان دل على شيء ان الحزب جاي بقوة رغم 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 رغم. الاهم في هذا اللقاء ديالنا اللي بغيت نقول لكم هو الله يخليكم الاسلوب ديال التعامل في الحملة الانتخابية، لان اليوم هاد الساعة اللي حنتكلموا فيها هذا هو حنا اليوم ديال انطلاق الحملة الانتخابية بعماله وجده انجاد. الخصوم راه باقي يقلبوا علينا كيقولوا واش ما غاديش ينتخبوا ولا الناس يمشاو، حنا حاضرين كاينين. الله يخليكم بغيتكم الطريقة اللي غادي ديروا بها الحملة تكون حضارية، الطريقة ديال التواصل مع السكان. غادي ندقوا دار دار باش نقنعوهم. حنا ما نقولوكمش برنامج، لان فعلا السي هشام ذكر برنامج، ولكن حنا غادي نمشيو من البرنامج الى الانجازات، الى الوعود اللي غادي تنجز، المنجزات ليس البرامج. الطريقة الله يخليكم كنركز على الطريقة اللي غادي ديروا بها الحملة الانتخابية بطريقة حضارية. نتمناو ان شاء الله باش التواصل مع الناس. الله يخليك اللي ما بغاش ولا قال لكم شي كلام نحاولوا نقنعوه. الله يخليكم المدينة ديالكم والاهميه ديال مدينة وجده، نتوما كتعرفوا الاهمية ديال وجده والاهميه ديال الجهة الشرقية، الجهة الوحيدة اللي عندها جوج حدود، جوج تاع الضفات، الجهة تاع الجزائر والجهة تاع اسبانيا. يعني وجده والجهة الشرقية غتكون عندها قوة في المستقبل. جوج تاع النقاط كلهم يتعلقوا بالشباب. المشكل اللي مطروح اليوم الاخوان كلهم كنتكلموا معاهم، سبق لي اجتمعت مع الاخوان واحد 3 ايام تقريبا، الاخوان كاع وصلت لهم واحد الرسالة. المشكل اللي عندنا اليوم تاع الشباب، حنا ملي كنتكلموا مع الناس في الاحياء يقول لك الله يخليك زيدنا البوليس وزيدنا كذا وزيدنا كذا. يجب الوقاية، حنا ما خصناش البوليس في الاحياء ديالنا، خصنا هاد الشباب يكون مستقيم، هاد الشباب خصنا نديروا له فضاءات فين يكون. بغينا الشباب ديالنا في كل حي، في كل quartier، في كل حومه تكون عندهم منشاه رياضية ديال الملاعب ديالهم، فين الوليدات ديالنا يمشيو يتربوا، فين يمشيو يتلعبوا، فين يمشيو يكونوا راسهم. انا هذا هو الوعد ديالي لكم. خصنا نجيبوا شركات ومستثمرين يديروا لنا الوزينات اللي يخدموا لنا الناس. وانا قلت للاخوان من الان فصاعدا اللي بغى يستثمر في بلادنا، technopole اللي حدا المطار الارض ب7 درهم غادي يخلص ريال، ولكن يخدم لنا ولاد البلاد. ونوصيكم بحاجة الله يخليكم، بغيو بلادكم، راه بلادنا راه ما عندنا لاين عليها، راه كنديروا اللي نديروا ويبقى هذا الوطن كيحتضننا. خصنا نحبوا الوطن ديالنا. وجده ديما كتخلق الحدث.